ايش قد حمايتك؟ ماكو حماية، يا حماية. شنو حماية؟ حالي حال الناس، امشي من الشقة للبرلماني اخذ الباص. شقه؟ ليش انت شو منطيك انت هسه؟ شنو يعني شقه مال الحكومة؟ طبعا منطيك اياها لان نائب بالبرلمان، غير يعني ما عندك فيلا، ما عندك قصر. انا اشتريت الشقه، رحت للبنك. اخذت قرض ولسه على البنك، هو اصلا الشقة مالته، واشتريت لي شقه قديمة من سنة 1944. طابق الرابع، 50 متر وما بها بالكون. لا لا لا، ايش قد مساحتها؟ 50. 50 متر؟ إيه، يعني مثل المكتب مالتي. انت وين قاعده، باوسلو ولا بمدينة الصدر؟ بالله عليك. هاي يشوفوها. 50 متر شنو؟ انتم هم مظلومين مثل شعبنا، والله ما ادري. انا عبالي بس مدينة الصدر مظلومين، انتم هم ظالميكم، 50 متر وين تقعدون بها؟ شنو هاي 50 متر؟ شقه 50 متر؟ متونسة عليها لانه قريبة على الشغل، اقدر امشي اذا اريد، والباص ما يطول اذا اخذ الباص. شنو باص؟ بس ما دقيقة حد يجي دقيقة لأنه ما دقيقة حد على يجي. كيفك، على كيفك وياي، شنو باص؟ شقة 50 متر. عبرنا لها، عبرناها لك. شنو باص؟ تروحين باص؟ شنو الموكب مالتك؟ كم سيارة؟ ماكو سيارة. شنو ماكو سيارة؟ ما انطوك سيارة من صرت نائب بالبرلمان؟ ما انطوك سيارة مصفحة؟ لا، ما يعطونا، يعطونا رئيسة الوزراء وللوزراء. وشلون يعني تروحين؟ شلون تروحين تجين بالدوام؟ مثل ما باقي الناس يروحون ويجون للدوام، بالباص يا مشي. طيب انت الساعة هسه ايش قد عندكم الساعة الآن؟ هسه الساعة ثمانية إلى عشرة. يعني ايش قد الفرق بيناتنا يا جماعة؟ ساعتين؟ ساعتين. زين، انت اللقاء هذا مباشرة وياك هسه بالبرلمان غير؟ اي، قاعدة بالبرلمان. شنو قاعدة بالبرلمان؟ الساعة 8 راح تصير بالبرلمان الساعة 8. ليش يعطوش overtime؟ لا. لكن ليش باقي بالبرلمان؟ وعندي شغل هواية لازم اخلص. تخلصي شغلك بالبرلمان؟ يعني ما عندكم صفقات تعقد بالبيوت بالقصور، مباشرة شغلكم لازم بالبرلمان؟ احنا الساعة 3 خلاص، خلاص الساعة 3 النائب لازم تروح للبيت تطبخ. النائب عندنا لا. لازم يروح هناك يشوف صفقاته وين وصلت. وانت الساعة 8، ايش قد درجة الحرارة بالله عندكم هسه؟ هسه يمكن -3 اليوم. بالله عليك -3 وبهالبرد وباقي بالبرلمان وما يطوش مخصصات وشقة عندك 50 متر وتروحين بالباص. وما بها مصعد ترى. شلون ما بها مصعد؟ الطابق الخامس قلتي لي للرابع. اي، من سنة 44، شلون بها مصعد؟ زين ما تخجلين من جيرانك؟ هاي نائبة بالبرلمان ما عندها مصعد، ما عندها شقة كبيرة.